ميت هلا، خجلتينا بكرمك عيون ام نسر. والله هذا من كرم ابني الطيار، واعرفك تحبين اجهزة مايديا. اليوم خطوبتي، شكرا، وجايني طيار، بس الطيار كأنه استوى هابط، ما ملحق يبدل. صحيح، ورحلتي لندن بعد لها ساعتين. اها، وجدة ترانزيت. ام مبدأ امي، ابو مبدأ ابويا، احنا جايين نطلب ايد بنتكم ابداع الابن الطيار نسر. والله انا بالنسبة لي موافقة. هسه غير ينطونا مجال ناكل بقلاوة. والله شو اقول لك ام نسر، هو الراي الاول والاخير للبنيه وصديقتها. اخ نسر، بما انه رمضان فعندنا شرط صغير، تاخذنا كلنا للعمرة بقيادتك. اكيد، وعد مني، اول ما يرجعوني للشغل اخذكم. شنو يرجعوك للشغل؟ مو اليوم اني بدي اهبط، اخذتني غفه ودخلت على صاله الانتظار. وش صار؟ مع الاسف بطلوني ظلم. ها؟ وما سجنوك؟ لا، هذا غش وخداع، ما عندنا بنات للزواج. لا، والله انتوا اللي داخلين على طمع. قوم نسر، قوم شيل الاجهزه، هاي ما تستاهلك. جهاز واحد اذا يتحرك اقومك زاجل. امشي العايقه، هذا ابنك الزاجل، هذا ابني نسر الطيار وتاج راسكم. وين طياره؟ تخلعون لا اقلع على برجلي. لا صدق انتوا عائله مفضوحه. امشي يما امشي. وهسه اقدر اقول اجاني طيار ورفضته.